واحد النهار البوليس تعلموا بانه واحد السيد محروق في واحد الخربه، خربه دار مخربه. تعرفوا دوك الديور مخربين كاين بزاف، كاين كل مدينة فيها الديور فيها الخربات، اي مواليهم شراوهم باش يبني عمارة او كانت عنده تسنات تتباع او ديال الورثة، وتتبقى واحد الدار مخربه، وديك الدار تيبقاو يتردوا عليها صحاب لانكول، دوك الهداوه، دوك بوهالات يتردوا عليك الدار. وانا تنقول راه كاين بزاف ديال الدور موجودين في المدن المغربية اللي طاحوا فيهم ارواح وشعلت فيهم عافية وطرا فيهم مصائب وطرا فيهم اغتصابات، وشحال الناس مساكن شي حيد تيبقاو يتألموا وتيشكيو من ديك الدار والمشاكل اللي فيها. دار مخربه، مولاها عايش في شي فيلا بخير عليه ومخلي دار مخربه. وانا تنبه السلطات بانه اللي عنده دار مخربه وتيباتوا فيها السكيريه وتيباتوا فيها الصداع وغير مرمية ما عندها لا بيبان لا شراجم، المهم خص القيد هو الاول، يشوف صاحبه ويستدعيه يقول سد دوك الشراجم ودور داك الحيط وسد باش ما يدخلوش ليها، هو الاول تيتحمل مسؤوليته، ما يبقاش كل مرة تنوض فيها فضيحة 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 والجيران تيتشكاو. اي دار اللي مخربه خصها تحيد. هذه من جهة. هاد الدار كانت خربه، هاد الدار كانت خربه ولقاو فيها واحد جثة مفحمه، اي الناس كانوا تيدوزوا في الليل تتبان لهم العافية راه شاعله، تيقولوا مالين لانكول، حيت تما دوك السكيريه ديال لانكول تيمشيو تما يسكروا، قالوا شي واحد. ولكن الصباح صبحت واحد الجثة مفحمه ما تمش التعرف على صاحبها تماما. هنا جابوا البوليس بداو تيديروا البحث ديالهم، بداو تيجمعوا الناس اللي تيتردوا على ديك الخربه مالين لانكول، جمعوا واحد المجموعة ديال مالين لانكول. اش غادي في البحث ديال دوك les alcooliques؟ اش غادي من البحث؟ تعرف هذا؟ ما تعرفوش انا. تعرف هاد، شوف هاد شوية ديال الثوب، شكون تيلبس الجاكيطه بحال هكا؟ وما عرفت الشاف، ما عرفت، ما عرفوش، ما عرفوش. ولكن بقاو البوليس تيحصيو تيسولوا شكون اللي هو معروف تيشرب l'alcool وغبر، ما كاينش باش يوصل للجثه. كي غيديروا لهاد الجثة ولا تهضام ولا ترماد، كي غيديروا؟ شوفوا l'ADN، مشكل. بقاو تيقلبوا تيسولوا هذا يستدعيو هذا يستدعيو هذا ويستدعيو هذا. وانا تنقول هنايا يحسن عوان البوليس والدرك لما تكون شي affaire فيها هاد موالين l'alcool هادو. انا جربتها في واحد خينا كنتهم بالقتل وتيقولوا قتلوا واحد من دوك تيديروا ال solution، وجمعنا موالين ال solution في رمضان، جامعينه في واحد المكتب، شي جالس فوق كرسي شي جالس في شي هذا، تنبحثوا معاهم. وديك الريحة ديال l'alcool الله يستر لي فيهم، حنا صايمين دخنا والله تدخنا ومصيبه معاهم، ما يعطيو كاع راس الخيط، تهضر مع هاد الجهة تهضر معاك هاد الجهة. جابوا البوليس من l'alcool تيسولوهم، بقاو تيسولوهم تتقربوا لذاك الجثة، تعرفوا بان فلان ما بقاش بان. تيقول ما ودي اللي ما بانش هو حمد، واحد سميتو حمد، حمد ما بقاش بان، وما يكون هذا غير حمد. ولاو تيوريهم شي بقايا ديال الثوب ديالو، ديال حوايجو، ديال شي قويزنه تما، واحد الصاك محروق، هذا حمد. حمد اللي غبر بقى بالنسبة للبوليس هو المحروق. فين عائلة حمد؟ ما كايناش تما في المدينة، لان دوك موالين l'alcool تيقدروا يركبوا في ال train، يسافر من مدينة لمدينة ويقلب على موالين l'alcool. كاين تيكونوا ولاد البلاد وكاين شي واحد ما عرفت مين تيجيو تيبقى عايش مع موالين l'alcool، ياكل اللي لقاه من البركاسات حاشاكم داكشي، ويشربوا l'alcool مجبدين، وتيكونوا عنيفين مع بعضياتهم، عنيفين. اللي تيسكروا يقد يهز قرعه يعطيه، حيت علاش تشوفهم كلهم cicatrices، الله يستر، كلهم des cicatrices، كلهم هذا وهذا. هذاك حمد تعرف بانه الجثة ديال واحد un certain حمد، والبحث سيتبع من بعد، وبقات القضية هكاك. ولكن واش تحرق ب l'alcool او محروق؟ ما تعرفش، ما تعرفش بالضبط، ما تعرفش. تيقولوا هو ناعس وتحرق، واش شرب l'alcool، ربما بغى يشعل كارو مع ديك l'alcool وشرب بزاف كما تيقولوا، شعلت ليه فمو وتحرق وكذا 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 وكذا. واش شي واحد هو كان ناعس وخوه عليه، لانه هو ناعس طويل. مجبد طويل، وهذيك هي اللي كانت باينه، لانه الى تحرق شعلت فيه العافيه غيكون وقف، بقى تيضرب، بقى تيطفي، وغيطيح شي طيحه. هذا ماشي غيطيح مجبد ناعس. المشكوك فيها القضيه، هذه القضيه en instance دار واحد rapport synthèse دار السيد الوكيل العام، بحث يتبع في هذه القضيه هذه. داز عليها واحد 6 شهور، 7 شهور. واحد النهار واحد من دوك تيشربوا l'alcool سمعوا الناس تيغوت في الليل، واه واه واه، تيطفي العافيه، تيغوت. مشاو شي وحدين شافوه، راه هو، فينا هو؟ مشاو الناس تيتجاراو عنده، تيلقاو شاعله فيه العافيه، بقاو تيطفيو معاه، طفاو، في الاخر سخف، بقاو شاعله فيه العافيه وسخف. داو l'hôpital، بقى حي ولكن يديه محروقين، حوايجو محروقين، رجليه محروقين، حاله هو اللي فيها. الاطباء بقى تيقطعوا ليه حوايجو، تيعريوه، الدواء، كذا، المستعجلات، تا ولا تيهضر. واحد اليومين جاو عنده البوليس، قال لهم: ودي انا شربت l'alcool، خوات لي القرعه وكنت ناعس، نعست. هما ينعسوا، هما الله يحسن العوان من تيطيحوا KO، فين ما حط راسو نعس. واحد النهار كانت الشتاء وكنت انا في la permanence في الديمومه، وكان ال commissariat حداها ال marché، وكانت الشتاء، وانا ندوز حدا واحد خينا شرب l'alcool، ناعس على الدص، على الدص ناعس. لانهم اولا باش ينعسوا، مثلا الانسان ما يقدش ينعس على الدص، على الحجر، على la musique، ما يقدش ينعس. هما يقدروا ينعسوا حتى على الرخام. على جوج حوايج: اولا النهار كله ما تيتمشاو، غاديين تيتمشاو، يتمشاو النهار كامل، يدبروا على الماكله، يدبروا فلوس l'alcool. في الليل هما تيشربوا، من تيطيح يحط راسو حتى على حجره ديالها تيبقى ناعس ما تيحش. هذاك بقى فيا وانا نفيقو. قال لي: انا شنو؟ قلت له: نوض من هنا، الشتا غادي تعومك، سير دخل ليه، راه داك الربيع تما وديك هذا كان واحد الجرده مغطيه، ودخل تما ونعس. هذا قلت له: واش عجبك الناس هنا؟ قال لي: فين غنعس؟ نمشي نعس في الخلا؟ زعما تما راه ماشي خلا. الله يستر مسكين. قال لي: الناس في الخلا، شو بغيتي نوض نعس في الخلا؟ ناعس هنا. قلت له: ودي هنا غير هضرنا معاك دابا، بغيت ناعس، انا غير بقيتي فيا على الدص وداك الشيء وهذا هذا. وهاد اللي تشرب l'alcool، حنا كان عندنا واحد الكراج بكري، commissariat كان ال garage، garage فيه الطوموبيلات وفيه داك الشيء وهذا، وفيه واحد البلاصه فيه واحد المجموعه ديال الكواش قدام. كانوا الكواش اللي تينعسوا في المساجن من تيقداموا تيبدلوهم، تيحطوهم تما، تيجي شي واحد يشري داك الكواش القدام وداك الشيء. وكان هو من تيجي تما سكران شرب l'alcool، تيجي لل commissariat تيبقى غوات وداك الشيء، تيشدوا الدراري تيدخلوه تما، توسير نعس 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 نعس، تينعسوا تما في دوك الكواش، تينعس فيهم. هو يولفهم، ولا فيما تيسكر تيجي لل commissariat باش يرميوه في دوك الكواش تما. عاقوا به الدراري، ولا تيولي: سير في حالك، سير ما غتنعش. انا كان عندك ما دير ليه؟ شرب على l'alcool، اش غتقدموا الوكيل الملك؟ ما شنو ما اش غتقدم؟ ما بقى ما تقدم. انسان سالا ولا épave، ما بقى والو. وحنا عقنا به، تيجي غير باش يبرزنا وندخلوه تما. بقينا تنقول: سير في حالك. تيقول لنا: والله انتم ما رجال بالله، والله نخرج عليكم بالله، انتم بوليس انتم. هذا بقى تقول: واخا تعايرنا تتعيا والو، ما غندخلوكش لتما. انا دخلوني الحبس، انا رجال، دخلوني الحبس. تقول: لا، ما غندخلوكش، سير بعد منا. واحد النهار دار فيه واحد ال commissaire كان شاد permanence، قال لي: والله واخا تقتل الروح ما نشدوكش. يطلع النهار، طلع الشمس، كانت الشتاء والبرد. قال لي: انت commissaire، اجي عندي، اجي، كنتي راجل بس زمان. قال لي: واخا تضروني انا ما شدكش، واخا تقتل الروح في هذه الليله تا الصباح على هاد الشتاء هذه اللي طايحه. لا اله الا الله. على اين هذاك السيد جا قال لك: اسيدي انا شفت واحد لابس جلابه، انا حسيت شي حاجه تتخوى عليا بزاف، تتخوى عليا ومش عاد فيا العافيه. نط شفت واحد خينا واقف حدايا، هز جلابه ومشى، لابس جلابه، هزها من هنايا وبقى تيجري وتخانق مع شي شجر. عرفتي شكون هو؟ لا، ما عرفتي شكون هو؟ لا. بدا البحث، شكون فيهم تيلبس جلابه؟ شكون تيلبس جلابه؟ شكون تيلبس جلابه؟ شكون هذا اللي كذا؟ اذا هذا اللي مشى تيجري، هذا ماشي شي كويله، شي واحد صحيح. كويله ما يقدش يجري، او شي كويله باقي ما شربش l'alcool. حقا بعد تقول شي كلام الدارجه ما تعرفش الناس، بعض الناس ما تيفهموش. الكويله حنا راك عارف الهضره السوقيه، هما اللي تيشربوا l'alcool، تيشربوا الكحول. ونقول لكم كيفاش الانسان تيوصل للكحول. انا جاي. هنا البوليس بقى تيقلبوا، ما لقاوش هذاك محاولة القتل هنا. وسمحوا لي بزاف ان غلط، قضية عند الدرك الملكي ماشي عند البوليس، قضية عند الدرك الملكي، لان عندي جوج قضايا مشابهة، وهذه عند الدرك الملكي، ما كانتش عند الشرطه، عند الدرك الملكي. واحد الدركي نبيه تفكر، هو يقول لاصحابه الزملاء ديالو، قال لهم شتي هذا اللي حرق هاد خينا وهذا ناس، راه ماشي بعيد يكون هو اللي حرق داك اللي مات، واخا داك اللي حرق داك اللي مات ما عندنا عليه حتى شي معلومات، وهذه يلاه عندنا واحد عنده جلابه وطويل، هذا راه شي واحد تيحرق هاد موالين لانكول، شي واحد ما تيحملهمش، راه غيعاودها لينا شي نهار، غيقتل لينا شي واحد يحرق شي واحد. وبقى البحث مستمر، اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا. وهنا تنقول لبعض الاخوان، بحال انا غلطت في الاول، قلت للبوليس وقلت الدرك، انا المؤسسات الامنية بجوج تحترمهم، وتنقول لكم ديما خذوا مني الجوهر، خذوا الجريمة، اما اللي بحثوا فيها واللي داروا فيها تنذكرهم الا كانت شي حاجة قاموا بها كبيرة ومهمه، او شي واحد مسكين تقتل بوليسي او جدارمي او كذا، تنعطي المكان والزمان وكذا وكذا وترحم عليه. على ايه قلنا سيدي الدرك الملكي باش ما نضيعوش في حقهم، باش ما نضيعوش في حقهم. والله شاهد عليا، عندك الدرك كي البوليس. الدركي قال لا يستبعد هذا اللي بغى يحرق هذا هو اللي حرق ديك خينا اللي هذه شي تقريبا جاي عام، راه غيعاود لنا شي مشكلة. داز واحد الوقت وداز ايام، واحد النهار واحد الراجل حطاب تيحطب، حاط الحمار ديالو وحيد الحمار، حاشاكم حمار حاشاكم، انا تنحترم الحمار واخا تنقول لكم حاشاكم، الحمار حيوان والله الا تنحترمو. الحمار داخل سوق راسو، premièrement تيخدم اللي قلت ليه يديرها، تيفكر احسن من العود. العود الا كان تيجري غادي مطكك تيجري ولقى شي حاجز قدامه تيدخل فيه ولا تينقز ولا تيدير شي مصيبة. الحمار لا، الحمار تيبقى ديما وفي لمولاه، الا اذا طار، اعوذ بالله من الحمار اذا طار. شي نهار تيطور تيعطي لشي واحد شي ركلة تيجيبو سيسكات صريح هو حتى تتظلم. الحمار عنده تاريخ حتى مع الانبياء والرسل، ديما كانت تعطيهم على حمار ولا كلب ولا كذا، ما كانش الا النبي صلى الله عليه وسلم كان عنده على ناقته، كانوا الديانات الاخرى ديما تيديروا حمار. الحمار تياكل فمو مسدود، عنده واحد الماكلة زوينة الحمار. شوف الحمار كيفاش تياكل، ما تيديرش كيجمع، لا تياكل مزيان. الحمار عينيه كبار. قلت لكم واحد النهار واحد قال لمرتو عيني الحمار ونقلتها منه انايا، بغى يشكر مرتو قال لها عيون الحمار. واحد النهار شكرتها منه انا، بغيت نقلتها منه، بغيت زعما غير على باب المداعبه نقولها المدام، قلت لها يا عيون الحمار، قالت لي بزاف عليك، قالت لي بزاف عليك، كنا لك عيون الحمار، تي حمقى عين الحمار تي كيدايرين، واخا تمشي عند اي styliste ما يعطيكش عين الحمار. الحمار قلت لك انا تنحترمو. هذاك حيط ليه البردعه ديالو وحطو وبقى تيحطب العواد. تيبان ليه واحد الساعة شي واحد وقف حدا الحمار من الهيت، بقى تيشوف فيه، هو يخوي شد واحد القرعة واحد البوديزه وبقى تيخويها على الحمار. الاخر واش تيغسل ليه وشعل فيه العافية. الراجل مسكين مشى تيجري هز واحد العصا ديك الزباره غادي الحمار ديالو، الاخر زاد قدامه شافو عرفو، قال لي واخا عليك واخا عليك، وبقى مسكين تيطفي داك الحمار ديالو، تيطفي داك الحمار مع العافية تيرقز، وراك الراجل تابعو الحمار كلاها في اللحم وداك الشيء، فالحمار الحمار مسكين سخف مع العافية، الاخر عطف عليه العافية، ولكن كان الحمار خدات منه العافية، لان داك الحمار من بعد دوز واحد الشهر مات جراء داك الشيء هذاك، كما عاودوا لي الناس اللي داروا المسطره. هذاك عرفوا هنا مشى دعاه، قال لهم سيدي فلان اللي ولد فلان، قال لي سميت بوه، وفلان هو اللي حرق لي الحمار ديالي وبقى غادي هربان وتيدير القب على راسو باش ما نعرفوش، ولكن عرفتو. اذا تيدير القب على راسو، لابس جلابه طويل، عطاهم الهوية ديالو، عرفوا مدمن، بقى تقلب عليه، تتقلب عليه، شدوه جابوه اعترف بانه هو اللي حرق الحمار. شكون هاد خينا هذا؟ شكون هو؟ هاد البلدة اللي كان فيها هاد السيد كان باه راجل فلاح كبير وعندهم بزاف ديال الزيتون ولاباس عليهم. وكانوا هما خوت، هو الخامس في الخوت ديالو، كانوا بنات ولاد، هو الخامس، ثلاثة ولاد وجوج بنات، هو الخامس، وباهم لاباس عليه، خوتو كلهم تيخدموا معاه الا هاد الدري هذا كان ما بغاش يقرا، ولكن كان لما نقولوا مفشش، ما بغاش يخدم مع باه، مفشش، تيجي يخربقهم تما تيدوخهم. امو كانت تشد تعطيه، غير عطية بعد منه، ها غاسي عطيني شبر تيساع، غاسي عطيني شبر تيساع. وباه كان مسكين تيشوف داك الدري عوج، الناس تيقول يا ودي ولاد كلهم صالحين وهذا خرج عوج، هذاك هو الزكا ديالك. كما تيقولوا ماشي الخوت كلهم غيخرجوا كيف كيف، لابد واحد تيخرج عوج. حنا تنقولوا حنايا وما خص كلشي يخرج صالح، ما يخرجش شي واحد عوج. هذاك مخرج عوج، بقات قابله العائلة بانه خرج عوج، بقى الشرابات والروينه وهذا يصوفو دار الطوموبيل، ما تيخدم معاهم، ما تيدير حتى شي حاجة. هنا من ما تباه طالب خوتو بالورث، خوتو خافوا عليه يضيع الورث ديالو، خافوا عليه. هو تيقول ماشي شغلكم فيا، حقي عطيوه ليا، تيقول خلينا نعطوك بشوية بشوية واللي كملت يرجع عندنا. تعطي واحد القدر تيمشي يطبوا يدوز واحد الوقت، يدور من هنا لهنا ويرجع عليهم. فضحهم غادي جاي غادي جاي، مشى سكن بوحدو في واحد الدار، قال لهم كتبوها لي، كتبوها ليه. بقى ساكن، رد ديك الدار ردها وكر الخمر والدعاره والتخربيق، وعلى ود ديك الدار تشد في الحبس، عاوتاني خرج، عاوتاني تشد في الحبس على ود ديك الدار وديك الشيء اللي تيدوز ديك الدار هذيك. في الاخر خوتو شاو التايا وقال له سيدي نعطيوك حقك وداك الشيء اللي بقى لك. عطاو حقه، شد فلوسو، الطوموبيل، اجري حتى دار faillite. من دار faillite ما بقى عنده والو، ما بقى عنده فين يعطي راس، خوتو فرقوه، كل واحد مشى في حالته. هنا بدا تينزل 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 ويبيع ديك الدار اللي هو كان فيها. باع ديك الدار وبدا في شي دويره ديال الكرا، تيدور من هنا لهنا، شو ما بقاش عنده باش يخلص الكرا، خرج الشارع. هنا الواحد كما قلت لكم نزل من الويسكي، من الشراب الغالي، وهبط الشراب ال moyen ال rouge داكشي، وهبط كيما تيهبطوا الناس اللي تيكونوا مبليين بالخمر، ملي تيخرجوا تيهبطوا l'alcool. تيكونوا في الاول تيشربوا البيره، تيشربوا الخمر الاحمر، تيشربوا شي حاجه، تيبقى يهبط بشوية بشوية بشويه، تيهضر، تيولي يجلس مع مالين l'alcool. ومالين l'alcool كيفاش تيتبلى بهم الواحد؟ تيكون شي واحد مبلي بالشراب وما عندوش، ما تيبقاش عنده قوة باش يدخل، قوة مادية باش يدخل البار، يدخل الحانه، تيولي يشري من ال dépôt، يشري الشراب، تيولي يجلس حداهم، هما تيسكروا تما، هو تيجلس هنايا، تيعجبو غير يبقى يتصنت ليهم، زعما هو احسن منهم. هادشي تيشوفو، تيبقى يشرب ولا عنده ولادو ولا عنده دارهم، وتيبقى يشرب حداهم، تيقلب ديك، حيت هما ديما يتعزلوا حدا الواد، الغابات، ديما في ضواحي المدينه، ديما في مكان خالي من الماره. فين تيتعزلوا هما، من تيتعزلوا تما تيجي تيجلس حداهم، تيبقى يعجبو يتفرج فيهم وتيشرب. هما تيشربوا l'alcool، هما تيجيبوا يطرو ديال ديك الماحيه المخربده ب 1000 فرنك، هو شاري الاخر ب 3000 فرنك ولا شي حاجه. من بعد ما تيبقاش عنده القوة يشري داك الرز، تيبقى يقلب معاهم، تيبقاو يشري، يقول لك دير لي 5 دراهم انايا، غير بحضرتهم تيبيعوا داك الشيء، تيجيبوا مع داك fournisseur تيبيع لهم. هما الماحيه ما اكثرهم. الماحيه شنو هو الماحيه؟ تيشدوا ماشي الشريحة وداك الشيء تعرفوا في الماحيه، لا، تيشدوا الماء، تيديروا له الخميره وتيطيبوا بواحد الطريقة ويقطروا بواحد الطريقه، كل شيء وسخ، وتيبيعوا لهم 1000 فرانك، يطرو ب 1000 فرانك يشربها. داك يطرو تيربي خمسة الناس يزوطوا كلشي سكران، ان فيه واحد القوة ديال l'alcool، ديال الكحول كبيره، la dose كبيرة ديال الكحول. تيولي يشرب معاهم، تيولي يكسح معاهم، تيولي منهم، تيولي يدرس معاهم، تيولي تاخذ ال cicatrice الاولى، ال cicatrice الثانيه، تيبقى يمشي لدارو غادي تيغوت في الليل، تيولي ولا يشرب l'alcool ولا تيولي بوهاري، حتى ديك الدار تيجريو عليه ولادو ولا مرتو، تيطلق كلشي، تيبقى يجلس معاهم. هذا الشيء اللي وقع لهذا خينا هذا، نسمعهم هنا. كما قلنا لما تيجلس معاهم، لما جابوه على البهيمة اللي حرق، هذاك ال gendarme بالذات، كما تيقول الاخوان ديال الدرك، هذاك بقى شاد فيه، قال ليه، تيقول ليه فيك انت، ما بغاش يجبد ليه داك اللي تحرق جديد، تيقول تحرق مات. تيقول ليه هاد ولا يجمع هذوك اللي كانوا معاه اللي تيقولوا حنا خليناه، اللي كانوا معاه تيقولوا حنا خليناه، جمعهم من جديد وبدا معاهم بحث من جديد: فين كنتي ديك الليلة كما قلتي؟ وشكون اللي كان معاكم؟ اتفقوا في البحث كلهم، تيقولوا هاد فلان كان معنا ولكن مشى في حالاته. كان معنا مشى في حالته، عليها ما تذكرش هو في القضيه، تيقول كان مشى. شكون اللي بقى الاخر؟ فلان، وبقى فلان فلان، دوك اللي تبانوا الاخرين خلاو الاخر مجبد ناعس، ما داو منهم الجدرميه في البحث والو، حتى واحد فيهم ما دار شي جانب، ما شاف العافيه ولا شاف شي حاجه، خلاو هذاك بوحدو ناعس كما تيقولوا، ناعس شبعان لا نكون ناعس. ولكن من تحرق هذاك اللي هو هاد خينا صاحبنا، تيقولوا هذا كان فعلا، ولكن مشاو في حالته هو الاول. هنا ذاك الجدرمي بقى تيبحث معاه، قال لي نهار كنتي تما وتحرق فلان، قال لي انا مشيت في حالاتي، انا عارف ذاك النهار فاش تحرق هذاك خينا ومشيت في حالاتي، وراه عيطتوا عليه هنا وقلت لكم سولوهم، انا مشيت انا هو الاول في حالاتي. ولكن قال لي وريني فين مشيتي في حالاتك، وريني فين مشيتي، ماشي غير مشيتي قلت هذاك النهار تشهدوا لك مشيتي، فين مشيتي؟ قال لي مشيت عند واحد صاحبي كملت معاه الليل، قال لي مشي نجيبو صاحبك. مشاو عند واحد صاحبه، واحد حريفي تيصاوب شي مزامر، تيصاوب شي تخريق، تيشرب تا هو l'alcool. قال لهم جا عندي فعلا وشرب معايا وبقى ومشى. الاخر قال لي مشيت عنده، العفو، قال مشيت عنده وبت عنده. قال لهم الاخر لا كان معايا ولكن مشى ما باتش عندي. رجعوا لي من جديد، قال لي هذا مشيتي عنده ولكن فين عاوتاني مشيتي؟ قول لنا فين مشيتي؟ قال له مشيت رجعت عند خياتنا تما وما لقيت حتى واحد، لقيت غير هذاك ناعس. اذا انت اخر واحد كنتي معاه ولقيتيه ناعس. هنا دار واحد خطه مزيانه، جابوا ذاك اللي تحرق الثاني اللي فلتو من الموت، جابوه ليه واتفقوا معاه وقالوا ليه غادي دير حاجه واحده، غتقول هذا هو اللي حرقني، قول هذا هو اللي حرقني وخلينا نتصرفوا. انت ما عرفتيش شكون اللي حرقك؟ قال لي لا، قول له هذا اللي حرقني. هذاك الذكاء والنبه ديال ذاك الدركي باش غيدوز لهذه القضيه هذه. جابوا هذاك السيد دخلوه، قال لي عقلتي شكون اللي حرقك؟ قال لي اه. قال لي اه. قال لي شكون؟ قال لي هذا شي اللي تيشرب مع l'alcool هو اللي حرقني، وشتو غادي في الليل كذا كذا كذا. قال له الاخر، قال لي سمعتي السيد اش قال؟ دابا حنا ما غنهضروش على الاخر، نهضروا معاك على هذا. هذا علاش حرقتيه؟ علاش حرقتيه في ديك الليله؟ قال لي علاش حرقتيه؟ هذا علاش حرقتيه ديك الليله؟ وشافك، راه شافك غادي وتجري وكذا، تقول علاش حرقتيه؟ هذا قال لي ماشي راجل وشماته، ومن تكون شارب تيقلب لي جيابي وتدي لي فلوسي، وذاك النهار فلوسي بس كنت سكران، وهذا المهم كان عندي انا ماحيه في يدي، جيت خويت عليه وشعلت فيه العافيه. اعترف بانه حرق ذاك اللي باقي حي. هنا جلسوا معاه، قال لي هذا انتقمتي منه، من شعلتي منه العافيه وكذا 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 وكذا. قال لي عندنا ما يثبت بانك حرقتي الاخر، بلا ما نزيدوا معاك، بلا ما نديروا معاك اي حاجه، قول لنا هذاك علاش حرقتيه. قال لهم الصراحه انا بقى لي شي نكون بقات عليا شي محيه جايبها في القفه ديالي، ورجعت عنده خيتنا من كنت مع ذاك الحريفي تنشرب معاه، ورجعت ما لقيت حتى شي واحد تما، ايوا لقيتو ناس، بقيت تنوضو، بقى تيعيرني وسير في حالك هذا وسير لامك بعد مني كذا كذا. المهم طلع لي الدم، خليته تنعس وانا نخوي عليه وشعلت فيه العافيه. خويتي عليه، قال لي كان عندي خويتو عليه، قالت له بدا يشخر وانا نخوي عليه شعلت فيه العافيه. اعترف بانه حرق الحمار بحال تدبوس، حمار بحال تدبوس باينه شد ديك الساعه. السيد الاخر داروا لي غير لعبه واعترف، قال لهم علاش علاش علاش، والاخر قال لهم علاش علاش علاش. شنو هو هاد السيد؟ علاش حرق الحمار؟ وعلاش حرق داك السيد؟ وعلاش حرق هاد السيد؟ علاش؟ شنو داروا ليه؟ نقولوا هادو سبوه عايلوه، نقولوا هذاك كان ناعس قال لي بعد مني كذا كذا وناض خوي عليه شال فيه العافيه. هو مع كان شارب l'alcool الاخر العافيه غزندت زندت فيه مزيان. والاخر علاش؟ وعلاش البهيمه اش دار ليه؟ البهيمه اش دارت ليه؟ انا نقول لكم واحد القضيه. كنت خدام في واحد المدينه، والمدينه دايره بالفلاحه بالعروبيات وبداك الشيء وهذا وهذا. كان عندنا واحد المشكل في الصيف ديال النوادر تيتحرقوا، النوادر، النادر ديال التبن تحرق. واحد النهار واحد النادر ما دازش عليه حتى شهر تحرق نادر اخر، ما دازش واحد المده تحرقوا شي 6 ولا 7 النوادر. اي شي واحد تيتسل وتيجي النوادر ديال التبن تيشعل فيهم العافيه، تيشعل العافيه في النادر، تيجيو الناس الدوار كذا كذا، تمشيو حنا اللي على حسابنا درنا المعاينه ديالو حنا، واللي على حساب الدرك داروا المعاينه الدرك الملكي على حسابهم. كاين شكون هذا تيحرق. والنادر الاول نقولوا شي واحد كان تيكمي حداه، النادر الثاني شي واحد رمى وقيده. من ولاو التعدد ديال النوامر ديال، عفوا، ديال النوادر ديال تيتحرقوا، عرفوا بان كاين شي واحد اللي تيحرق هاد النوادر. وبقاو الناس كل واحد رد بالو شكون هذا اللي تيدوز تيحرق النادر، شكون هذا تيحرق النوادر، لان النادر ديما تيجي يكون خارج شوية على الدار تيحرقهم. وحنا قضية ولات عندنا حتى حنا تتهمنا، وبقينا تنوصيو الناس ردوا بالكم التبن ديالكم، ردوا بالكم كذا كذا، ردوا بالكم من هذه. والناس كانت يلاه تتجمع التبن تتستفوا، والناس ولات مخلوعه. واحد النهار واحد الدري، هاد الدري متشرد من دوك الدراري تيديروا ال sélection وتيدوروا الشوارع، الله يحسن عوانهم. كان تيدوز تيسلم عليها با خراز لاباس، تنقول بعد من ال sélection، ولا صافي بعدت منه، لا غدا تلقى غادي تيشم معاهم شي لا عطا الله. ويقول لي واحد النهار، قال لي با خراز شي دوك النوادر تيتحرقوا. قلت له نعم. قال لي يمكن نقول لك واحد خينا دخلني فيه الشك. قلت له مالو؟ قال لي راه تيمشيو الدراري عند واحد خينا هنا تيبيع لهم l'alcool الماحيه وداك الشيء واحد الدوار، تلقاه هو تسعه. قال لي تسعة هنايا، هو بوهاري، ها بوهاري تيعطيو الناس في القهوة داك الشيء. قال لي وتلقاه ديما تيجي وتيشري يطرو ويطرو بوحدو ديال الدنيا بزاف. با قال لي يطير وتيشري الماحيه يطرو وتيديهم تيديرهم تحته وتيزيد، ولكن عمري ما لقيتو انا شرب l'alcool، ما تيشربش l'alcool، ما تيشرب l'alcool لا والو، عمرنا ما لقيناه سكران ولا شرب شي حاجه. وقال لي راه يمكن تيكبوا على النوادر، هو تيشعل العافيه. قال لي واحد النهار تحرق واحد النادر ولقيتو جالس مع الناس، وعاوتاني هاد النوادر تحرق حدا la gare لقيتو تما جالس. وقال لي والله حنا تعرف تنزلقوا داك الشيء والعجب تيشري وما تيشربش. واحد النهار تحرق واحد النادر، مشينا على المكان انا والاخوان اللي معي هازين في راسنا اللي هضر اللي قال داك السيد ذكرنا عليها كما داك البوهالي هو اللي تيلعب لينا وكذا وكذا. مشينا ولقيناه الناس جالسين دابا تيطفيو العافيه، ودوك العروبي شي تيطفي شي هذا شي واقف، نادر كبير شعل فيه العافيه، دا شي عيطوا لل pompiers كذا، هذا جور ال pompiers تيطفيو، وانا يبان لي متكي على واحد الشجره. وواحد بوسي قال لي خينا لك صاحبنا راه هو، وانا نجي عنده قلت لاباس؟ قال لي لاباس، هو بوهاري لاباس بخير، شحال في ذاك ال sac ديالي؟ عندك ال sac بعد مني، اطلع معنا بعدو مني. شدينا حنا طلعنا للطوموبيل لانه سمي حمق تقريبا، حمق مع بوهالي مع ديك اللحية ماشي شي راجل سوي، لا سوي لا في عقل ولا في نفسيته. دخلنا النفسانيه ديالو، دخلنا للطوموبيل ديال اش عندك في ذاك ال sac؟ حل ال sac. حنا لقاو ال sac، لقينا بوديزه ديال 2 يطرو خاويه، شمينا فيها ريحه ديال الماحيه خاويه، ولقينا قرعه ديال طرو ديال الدوليا، وديك القرعة ديال طرو ديال الدوليا مكبوب منها بقى منها شي ربع يطرو، وسادو من الفوق بواحد ال bouchon، ديك ال bouchon البيضاء سادو من الفوق. هو ما شاربش ما صاربش. قلنا صاحبنا لقيناه. بقينا تنبحثوا معاه في عين المكان، وخا العافية شعله وال pompiers تيطفيو فيها. فين كنتي دابا؟ منين جيتي؟ منين هادي؟ منين هادي؟ غنديو ال commissariat. ولا ما ديونيش مزوك فيهم. قول لينا شكون اللي حرق، قول لينا شكون. انت اللي حرقتي؟ قال لك انا حرقت. منين شريتي هادشي؟ شريته من عند فلان. كيفاش درتي؟ وحرقته. قال علاش؟ تنتفرج وصافي على العافيه. هنا اكدنا بان هذاك هو اللي حرق، ولكن واش هذه حجه ثابتة ان لقينا عنده بوديزه خاوية وقرعه خاوية ولا حرق؟ لابد ما خصنا، والراجل ماشي سوي في عقله، خصنا نزيدوا في البحث نجبدوا ما يثبت بان هذا الراجل تيحرق العافية. هنا بقيت نعيطوا على الضحايا، تنعيطوا على الضحايا، اجي فلان اجي تعرف هذا؟ لا تعرف هذا. واحد خلينا كاع تعرف هذا خينا هذا، كنهضروا في الخرجه في الطريق اللي مخرجه المدينة بحال غادي سوق الاربعة. قلنا ليه؟ هي قال لك راه كان والديه ودارو كان جاري عليه، شحال اللي جارين عليه هذا المسخوط هذا جارين عليه. كان واحد الدري سير شوفوا مع دارهم جيبوهم. مشاو جابوا واحد خوه، جاو جوج خوتو، جاو مع الدري دخلوا. السلام عليكم، هذا خوكم؟ قال لك اخونا، خويا بعد منا، عطينا شبر تيساع بيننا وبينه، هذا ويل هذا كذا. وقلنا له صاحبي ما تيسكر ما والو، ما شنو ديالك مسكين حمق كون داويته. اش غداوي؟ قال لك شعل لنا العافية في واحد النهار في الدار، كلك شعل فينا العافية، وواحد النهار شعل لنا العافية في النادر. هذه تقريبا دابا شي 4 سنين ولا 5 سنين. هذا صوت الوالدين، هذا هو شعل لهم العافية في الدار. وهذوك الناس كانوا على حساب الدرك وجاو في واحد الطريق في السكنة ديالهم. ما بيننا، ما بين جوج مدن، ما بين خارجين علينا حنا صف الدرك الملكي، ولكن مطربين. قال لك هذا واحد 4 سنين شعل فينا العافيه، شعل فينا العافيه وتشاد ودينا السبيطار، دينا المحكمه، المحكمة داو السبيطار. هذا راه مسخوط ورجع عاوتاني حرقنا واحد النادر. هذا ما يقربش عندنا، هذا ما يجيش عندنا، ما يقربش. تاكدنا هذا هو اللي تيحرق هنا. شنو اسباب الحريق هنا؟ اتجهنا حنايا هاتفيا لواحد الطبيب نفساني، هضرنا معاه وهو صاحبنا. قلنا له ودي الحالة، قال لك ايه سميتهم l'incendie. هاد الجريمة هذه ديال اضرام النار كاين مرض ديال شي وحدين تيضرب تيشعلوا العافيه، مرض. كان واحد الحارس ديال المدرسة عندنا حنا في القنيطره، حارس ديال المدرسة بكري، مرتو تحرق الدار شي ثلاثة المرات، تحرق الدار، وفي الاخر المرات تشعل العافية في الدار. السلطات كاين الناس اللي تيحرقوا، وتيحرقوا ماشي باش ينتقموا من شي حد ولا كذا. كاين اللي تينتقم بشي طريقه، كاين اللي تيحرق يشعل العافية وصافي. وكان واحد ستيتو تعرفوه الناس قنيطريين، ستيتو دخل لواحد المدرسة عبد الرحمن الناصر في قنيطره collège، دخل وجمع الطوابل في واحد القسم في الليل، وحط الطوابل شي فوق وجا الكوارتي وشعل العافيه، شعل العافية وبقى تيشوف الطوابل تيتحرقوا. نوع من الحماق. هذيك خينا ماشي غير هو كان تبدير وخسر الفلوس وطب فلوسه في الشراب وكذا، ولكن كان داخل ديالو انسان incendie، تتعجبو يشعل العافيه. ولكن هذا كان تيشعلها خطيره، تيشعلها في انسان، شعلها في جوج رجال، وشعلها في بهيمه. كان يقد يشعل في كل شيء، كل مرة يشعل في حاجه. كل ما جاب الله تلقى عليه القبض وتقدم للعدالة وتحكم بالاعدام. نعم، لان تشعل العافية بلا ما يموت شي واحد راه فيها 20 عام، وتمشي حتى 30 عام، وتمشي حتى المؤبد، وتمشي حتى الاعدام اذا كان فيها بحال هكا ناس تحرقوا فيها وماتوا فيها، مشى الاعدام. حنا عرفنا هذه الجريمة هذه وعرفنا هذا النوع ديال الناس les incendies. هنا حنا تنهضر ماشي غير مع العموم بوحدهم، تهضر حتى مع الناس ديال المؤسسة الامنيه، لهم ديما تهضر مع ضباط الشرطة القضائية والدرك الملكي. ردوا بالكم من العافية اللي هي مفتعله واللي تيديرها ماشي واحد عنده نيه انتقاميه. لما تكون عندكم تعدد ديال العافيات، شعلت هنا وشعلت هنا وشعلت هنا، عرفوا راه كاين واحد من ذاك النوع اللي تيسمى incendie بالعربيه، والله ما رديتش بالي باش نترجمها، اللي تيكون تيتعاطى الاضرام النار. رجل يتعاطى اضرام النار دون سبب بين، شعل العافية بدا سبب بين، يجمع هذا وهذا كما قلت لكم. هذاك دخل حرق مدرسه ومرته عساس حرقت، مرت عساس المدرسة حرقت دارها ثلاثة المرات. ما وين لك شدت البوطه درت هذه، في الثالثة عركات، في الثالثة حصلت بانه لا علاقة بالكوزينه بواحد البيت شات فيه العافيه. وهذا الشخص هذا راه باقي في الحبس، باقي في الحبس. وشنو مسمينو المحابسيه بعضياتهم؟ الفرناتشي. شعل العافية في ديك البهيمة وشعل فيها في جوج الناس وتعاود قصته مع العافيه، سموه الفرناتشي وتعيطوا عليه الفرناتشي. راه باقي في السجن. ونتمنى من هذه الحلقة تكون مفيدة واستفدتوا منها كما قلنا. والسلام عليكم ورحمة الله.